مروه، لاباس؟ لاباس مروه؟ لاباس مروه؟ شوف شوف مروه، مزيان؟ لا؟ إيه شوفي فيه، شوفي انا وليت انا طبيب، بلاتي شدي. جبناها مريضة، خلعتنا. دابا 11 ديال الليل، نولي قلت لها نولي انا طبيب، قالت لي لا. بابا مريض. انا طبيب. فين مروه؟ فين مروه؟ واحد السيد تبارك الله ما شاء الله، هي الحمد لله تقابل الخيبات، ونتمنى راه بدات كتهبط السخانه شوية، الحمد لله. ياك؟ دعيو ليا معاها، دعيو ليا معاها، قول لهم شكرا، قول لهم مزيان رانا نولي بخير. ها؟ شكرا. شوفي هنا، قول لهم انا غادي نولي بخير. ياك؟ ياك؟ شكرا. يلا كنرجعنا دابا من السبيطار، مروه ولات شوية. المهم عطاونا، المهم لقينا واحد الدري هنا الله يجزيه بخير، اللي فيقنا من نعاسو، يعني ساعدنا الله يجزيه بخير، الله يرحم ليه الوالدين. نرجعوا للدار ونشوفوا، لان كاين المشكل ديال الحلاقم ياك مروه؟ ها؟ لقينا عنده السخانه طالعه ل 39، حيت هذا هو المشكل ديال spina bifida، خاصك تحارب، يعني خاصك تكون محارب، تكون ديما تحارب. مشكل spina bifida خاصك ديما تكون محارب، يعني ديما تكون على اليقظة، خاصك ديما هي راه نعسات ولكن ما تبانش لكم هنايا بالظلام. مروه شوية. الحمد لله على كل حال، الحمد لله على كل حال. يلاه كيدخلنا جبنا القويبات، لان ال pharmacien ما كيكونوش هنا، ما كاينش permanence هنا ال pharmacien، ولكن الحمد لله راه dépanna داك الفني او الممرض dépanna هنا ب Doliprane. وهذا هاكي غتصوب لي هذا، هادي درتيها قال لك كل 4 السوايع ديري ليها وحده ياك؟ 6 السوايع. 4 السوايع قال لك. 6 السوايع، 4 المرات في النهار. ما عرفت ما عرفت شحال قالها مروه؟ شحال قالها مروه؟ مروه قرب شوية هنا، قرب. يا راه كتبكى، خليناها مسكينه بدات كتبكي، رجع شوية بقات الشعر دايرة كيما مسكينه، خليناها بدات كتبكي. علاش ما ديتونيش؟ فين نديو؟ مشينا للسبيطار. المهم صافي راه هبطات كاع. واش الشريفة؟ الشريفة هذا راه حلو، هذا والله الا حلو، هذا راه المهم راه طبيب دكتور سنينات. اجي هنا، اجي هنا، هادي راه فيها خدمة ديالها هكا. انا طبيب، انا دوك السنان. اجي هنا، اجي هنا، حيد لي السنان راه كدير لنا الويل. راه بسم الله انا بركي بركي حقران. اجي هنا شربي الدواء. زيد راه الفوق. يا شوفي مروه، مروه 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 مروه، يا وحده بجوج، يا غتشربي الدواء يا غنمشيو لشي شاوه، السبيطار ديال شي شاوه. يلاه لا ما غاديش تشربي الدواء، لا لا حبيبتي انت ما لا، يا غيشربي الدواء يا غنمشيو لشي شاوه. انا ما بغيتش تمشي للسبيطار كبير شي شاوه. هذا غتسدي عينيك. شوف بلاتي بلاتي يا مروه تصدي لي الله يرضي عليك. راه بنين هذا. واش ما بغيتيش تمشي لشي شاوه؟ راه نسيت انا هذا راه كيتمص هذا، راه هذا بغيتك تشربيه كامل حبيبتي. شربتي هذا ما غنمشيو لشي شاوه، ما شربتيش نرجعوا للسبيطار شي شاوه ولا مراكش. صافي يلا واحد شجعوها، واحد جوج صافي صافي، واحد جوج مروه زيد سدي عينيك، سدي عينيك حيت حار هو حار. لا لا ما حارش هذا، لا راه حار كيتمص بحال الفريدة. يلا زيد شي شربي، دوقي دوقي شي شاوه. راه لا ما بغيتيش نمشيو لشي شاوه. يلا واش ما حارشه بنتي، ما حارشه دايرة كيتمص. شكرا شكرا. لا لا هذا غير بغينا نضحك معها شوية، نحيد عليها شوية ديال سميتو، راه حتى امها راه تخلعات، حتى انا راه تخلعت، ولكن كنحاول انني نضحك. لا شربي هاكي ديري هذه فمك. تحية للاطباء، هذا غير بغينا نضحكوا ياك. شوفي شتي راه زوينة، بغينا يلاه ديريها فمك. غير بينا نضحكوا. ميرسي. والتحيه والتقدير واحترام الاطباء اللي كيلبسوا الطابليات وكيخدموا بضمير حي. شكرا لهم بزاف، لان كيعتقوا مهنة شريفه وكيعتقوا الارواح. شكرا لهم بزاف. نعم تمصيها، وهذيك ديال الكاس حلوة. ايوا صافي مصيها، وما عرفناش حنايا غتمص. ايوا جرب، ايوا كون غير عطيتيها تجرب دير. غنخليها هذيك حتى شوية. يا زيد حبيبتي، مصي راه زوينة. مصي، ما تخلي داكشي كامل اللي خصو يجيبو. خاصك تسرطيه، لان هذيك كتقتل الميكروب ديال الحلاقة. هادي هذا راه حلو، هذا ماشي هذاك الميكروب ديال الحلاقة. اجي انت شي انت يشوفوك الناس من هنا. بلاتي قلتي يا صافا بنيتي، قلتي اش قلتي لي، اش قلتي لي زكريا، اش قلتي لي؟ ضربتو. يلاه علاش؟ مصي مروه. يلاه ديري هكا. علاش ضربتي؟ علاش؟ يلاه تقدي ما تخافي والو حبيبه. هاك الشعر ديالنا. شنو انت وحنين هاد الليلة جالسة مع خوتك وجالسه مع يسرا. وبغيت يلا يلا بوسي بابا. اخر مرة تخلونا. ما صافي اخر مرة مازال باقي نخليوك، ما نبقاوش نخليوك، نديوك معانا حنا اخر مرة ما بقى عندنا ما نديرو بك. شكرا الاخوان. حتى بالنسبة للناس اللي غادي يقول لك لا حكا راه السخانه غير عادية باش مسكينه. المهم سمحوا لينا راه شربات الدواء، راه هذا هو المشكل ديال صفا ومروه، الدواء ما كيبغوش يشربوا لينا، راه تقيت حاشاكم. هادشي علاش قطعت الفيديو، ما بغيتش تقيا قدام الناس احتراما للمتتبعين ديالنا. هادشي هذا هو المشكل اللي كنلقاو مع صفا ومروه، هو الدواء من غير ال sirop، ما كيبغيو من غير ال sirop، من غير ال antibiotique، اما شي حاجة اخرى كيشربوا كيتقياو. بالنسبة لها هي راه الحلاقة، المهم راه الحرارة هبطت لاباس الحمد لله كلشي. لا لاباس لاباس لاباس، سلمي بعد حشومه مريضه. واخا وإلا مريضه ما تسلميش، نسلم. شوف السلام كي داير، شوف حبيبه. بالنسبة للناس اللي غيقولوا لي سميتو راه السخانه عادية، راه بالنسبة لهاد البنيات، بالنسبة للحالة ديال la spina bifida، الناس الدراري اللي عندهم la spina bifida راه السخانه خطيرة خطيرة عليهم. الانسان خاص ديما ما يقولش لا دير المخينزه، لا دير هادي، لا دير هادي، لا غير تكون طلع السخانه خصو الانسان يمشي عند الطبيب، لان المشكل ديال صفا ومروه هو المناعة عندهم ضعيفة. الحمد لله على كل حال. القضية ديال السخانه، راه ديما تنخاف منها، لان بسبب السخانه وقع على رضوان داك المشكل. وتحياتي لكم، ما عمرني سجلت الفيديو بالليل حتى هاد الخطرة. يلاه بوسوا المتتبعين ديالكم، يلاه قولوا دعوا معايا بالشفاء، قول لهم دعوا معايا بالشفاء، قول لهم دعوا معايا بالشفاء. ما تعرفيش تقوليها قولوا حبيبي. دابا الترويض شنو غدا نمشيو للترويض؟ لا لا لا، هادي راه باقي خصها تمشي للطبيب غادي باش نشوفوا لها عاوتاني الترويض، راه كملات الحصص ديالها، انت اللي باقا الحصص ديالك. نمشيو ولا نمشيو غدا الصباح من المدرسة؟ يلا شكرا الاخوان والاخوات، تحياتي للجميع.